حبايب قلبي احنا نخش على المثنى. يعني ايه اصلا مثنى؟ ده التاني ابتدائي والاولى لتاني ابتدائي. كلمة المثنى دي يعني حاجتين، لما اقول قلم يبقى ده واحد قلم واحد بس، يبقى ده كده ايه؟ مفرد. لما اجيب قلم تاني جنبه واقول قلمان يبقى ده مش مفرد، امال ايه؟ ده يا مس اسمه مثنى. اسمه ايه يا حبايب قلبي؟ اسمه مثنى. يبقى قلم واحد يبقى ايه؟ مفرد. طب لو اتنين يبقى مثنى. جميل. طيب فالمثنى يا مس دي كانت كلمة اصلا مفرد، كلمة اصلا ايه؟ مفرد. وجينا في اخرها وحطينا لها الف وايه؟ الف ونون، عشان كده ان هي ايه؟ مثنى. او ياء ونون عشان نقول ان هي ايه؟ مثنى. زي كلمة قلب. هعمل ايه في كلمة قلب دي يا جماعة؟ فقلب يا جماعة هحطها زي ما هو. اقول لابني بصي يا حبيبي حطها زي ما هي اهي، قلب. تمام. بس هنمد ايديها عشان نحط لها الف ونون او ياء وايه؟ ونون. فاقول قلبان، او نفس الكلمة قلبين، ياء ونون او الف وايه؟ ونون. بيت هنزلها زي ما هي واحط عليها الف ونون او ياء وايه؟ اقول بيتان او بيتين. بنزل الكلمه زي ما هي، ومره احط لها الف ونون ومره ياء وايه؟ ونون. هسيب لكم كلمه قلم وكلمه كراسه تعملوها لي، وهستنى ان شاء الله لاجابتكم جميله وتعليقاتكم جميله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.